خير عم بسمعك. سوهان جنبك شي؟ قل لي شو بدك منها؟ لا تخليها تعرف اني عم احكي معك. ليش؟ تأكد انت كمان ما رح تكون بدك اياها تعرف. قل لي هلا هي جنبك؟ لا هي نايمة. قول شو بدك تخبرني؟ ما بقدر على التليفون، تعال لعندي فورا. وفورا كمان. اسمعني منيح، أنا ما رح أقدر انشغل فيك بهالوقت المتأخر، بس إذا الموضوع متعلق بسوهان انسى. لا، هالمرة الموضوع متعلق بأمك.